أكبر. لا ماشيين كده
زي ما احنا ماشيين كده، زي ما احنا ماشيين كده، ايه الحلاوه دي؟ حصل لك ايه؟ واو ايه الحلاوه؟
Yeah.
سلام. الجمال ده يا دكتور نورنا والله والله منور الدجهلية يا عم. احنا عرفنا السر بقى. الله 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 Yeah.
تختار. يا أيها الناس. نعم. الله أكبر. يا فإن كان تنسى
صلى
يعني. الله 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 الله. فإن كان